الشيخ موفق طريف. الشيخ مثل الهجري، هو يمثل، هو القيادة الروحية لإسرائيل، للدروز إسرائيل. وبقول لك إياها كدرز لبناني، أنا بالنسبة إلي لما أطلع فيه بلاقي لفته البيضاء، ما بلاقي الدولة الإسرائيلية. ولا مرة طلبوا دروز لبنان حلف مع إسرائيل كدولة. واحد عم بيطلع بيلاقي إنه هيدا الشخص موجود. لربما الشيء اللي عملوه قلته، لو ما تدخل إسرائيل بالطريقة اللي تدخل فيها كنا فتنا بمجزرة فيها 30 40 ألف واحد، بحياتها ما كانت رجعت التئمت الموضوع. يعني اليوم اللي حمى دروز السويدة هن إسرائيل؟ لا، مش قلت هيك، قلت عكس هيك تمام. أنا قلت إنه بالأخير عندهم اعتبارات خاصة فيهم الإسرائيلية. أول شيء بدهم يردوا على موفق طريف. بتعرفي لو الدول الديمقراطية، مع إنه ديمقراطيتها لإسرائيل قابل للجدل، بترد على شعبها، بترد على ناسها. يا ريت يا ريت جوزيف عون برد على اللبنانيين مثل ما نتنياهو برد على الإسرائيلية عنده. مش موجودة هيدي الخبر، مش موجودة بثقافتنا السياسية.